وهنا بالمناسبة l'équipe، راني عند حبيبي في الحانوت في سوق واقف. هذا شنو يبيع؟ كلش traditionnel، تقاليد وما يشبه ذلك، ويبيع كذلك تريكوات تاع الجزائر. احكي لي حاجه، اروح. عندي drapeau تاع الجزائر. الله يحفظك حبيبي، هكذاك سخني سخني، وري وراه. شوف، كاين بزاف ما يطيح. با با با، تبع. العلام. يعطيك الصحة العزيز خو. نجيبو علام الجزائر. هذه هي، يعطيك الصحة خو. في حاجة، est-ce que التريكوات c'est bon، les supporters شراوهم؟ والله راه شراوهم، راح نجيبو لهم ان شاء الله. خلاص، التريكوات اللي كانوا عندك؟ خلاص. انا هذا شو يهمني. حارين حارين. انا حرين. حارين. 1 2 3. حارين حارين، vive l'Algérie. عندك سمعتي؟ اللي ما عجباتوش. سمعتي نقول لي خلاص بحر. لا لا، حارين. لا زين، ربي يطول عمرك خو. يعني بالمناسبة نقدم لكم les brochettes تاعهم هذيك، هذوما اللي طيبوهم هنايا. تبع c'est des شو اللي قدمن، لا غنوريهم دقيقه. C'est des سيوفا de brochettes. قلت لك يا شقيب حبيبي، راح جاب لنا الخبز سخون الواعر. نقول لكم صحة عشاتكم.